يسالونا عليه هو الصداري البناتيه، تكون للبنوتات الصغار. خلي اشوفكم الموديلات اللي وفرناها لكم باسعار كلش حلوة ومناسبة. تشوفون جمال هذا الموديل، ايضا وفرنا بس بعد الجمال مال الموديلات والسعر بعد احلى، سعرهن 24.5. الخامايه كلش حلوة وراقيه والموديلات كلها تخبل. خلي اشوفكم تشوفون القصة هاي شلون حلوة، موديلات تجنن، خامايه راقية، الاسعار مناسبة. بعد ايش تردون اكثر من هيك؟ تعالوا اشتروا لاطفالكم قبل لا تخلص هاي الموديلات الحلوة. خلي اشوفكم الالوان النيلي اللي وفرناها ايضا، هاي بالنسبة للرصاصي. اما النيلي فوفرناه بهالشكل كلش حلو كشخه، ايضا بهذا الشكل الثاني وبهذا الشكل. تشوفون الجمال، بس باعوا لي الخامايه، قربوا الكاميرا خلي يشوفون الخامايه شلون حلوة وراقيه بنفس الوقت، باسعار كلش حلوة. هاي سعرها 20.25 فقط، بس باعوا لي الجمال. وبقية الموديلات كلها موفريها لكم وايضا ناشريها لكم داخل ال story. اذا تحبون تشوفون باقي الموديلات تقدرون تتابعونا على ال story وتشوفون، والاسعار كلها مناسبة. اما بالنسبة للبوديات فاذا كان الزي وردي وفرنا لكم الوردي بكل قياساته، واذا كان الزي ابيض وفرنا لكم الابيض بكل قياساته، وعندنا خدمة توصيل بغداد وكافة المحافظات.